ليش هيك مو مبينة؟ بعدين ليش هاي الكنباية هيك مقدمة لقدام؟ خليني ارجع لورا. ايه ليش هيك ما عم ترجع؟ لك في حدا ورا الكنباية كأنه. مين هون؟ بسم الله الرحمن. ولا على قطاطك يا فطومة، لك شو عم تعملي هون؟ لك انا مو مانعتك ما تاكلي ايس كريم، انت معك التهاب زلعومك؟ لسه امبارح اخذناكي على الدكتور وضربك الدكتور ابره. لك فطومه ليش انت هيك ما رجع اشتري ايس كريم بس ماما مانعتني ما اشتري. الله انا معي مصاري. احسن شو، احسن شيء اروح اجيب هاي ايس كريم واروح اتخبى بالمخزن، بالمخزن السر. فكرة حلوة. يلا يلا. جبت ايس كريم وهي رح اروح على المخبأ السري. خليني اتخبى بسرعة قبل ما تجي ماما. طب وين بدي اتخبى؟ اتخبى فين؟ أكلت أول وحدة، رح آكل الثانية. شو آكل؟ رح آكل خليني أتخبى بدون ما تشوفني. هي فتحت أول وحدة وخليني آكلها. هذه مش طيبة. أنا ما تجي ماما قبل ما تشوفني. فطومة، فطومة، انت وينك فطومة؟ هلا كنتي هون يا جماعة. وين فطومة؟ ليش هيك مو مبينة؟ بعدين ليش هاي الكنباية هيك مقدمة لقدام؟ خليني ارجع لورا. ايه ليش هيك ما عم ترجع؟ لك في حدا ورا الكنباية كأنه. مين هون؟ بسم الله الرحمن. ولا على قطاطك يا فطومة، لك شو عم تعملي هون؟ لك انا مو مانعتك ما تاكلي ايس كريم، انت معك التهاب زلعومك؟ لسه امبارح اخذناكي على الدكتور وضربك الدكتور ابره. لك فطومه ليش انت هيك ما بتسمعي الكلام؟ يا الله منك يا فطومه. لك هلا انت بتمرضي بتقولي لي ماما، لك لك دهبتي البرداي كمان. لك تعي تعي اطلعي، يا الله اطلعي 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 فطومه من عندك. ولا على قطاطك. لك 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 يا فطومه ما قلت لك انا مو مانعتك ما تاكلي ايس كريم، ليش عم تاكلي؟ لك ليش انت ما بتسمعي الكلام؟ يا الله منك، تعي اطلعي تعي. اذا هلا بتقولي لي، اذا هلا انت عم تقولي لي انه انت ما لك حل بهذا بلوزاتي. ما عشان انا ما اكل. لك يا عمري انت معك التهاب باللوزات، لسه من شي جمعه اخذناكي على الدكتور والدكتور اعطاكي ابره ومنعك تاكلي ايس كريم، وبعدين لك شد اكله ولا على قطاطه شقد بالارض. قومي قومي اطلعي يا فطومه من عندك، اطلعي يا فطومه، اطلعي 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 من عندك، قومي اطلعي. دهبتي لي البردايه، طلعي شو صارت ايس كريم. ليش انت هيك ما بتسمعي الكلام؟ فطومه قومي ماما، قومي اطلعي من عندك. فطومه هيك بتزعليني منك؟ هيك يا ماما انا مو قلت لك ما بتاكلي ايس كريم؟ ليش اكلك كل هالقد ولسه بعدك عم تاكلي؟ لك فطومه ايه ماشي، اذا هلا بتقولي لي يا ماما انا بطني عم يوجعني او لوزاتي عم يوجعوني، ماشي بعرف كيف اتصرف معاكي. رح اخذك على الدكتور ورح خلي الدكتور يضربك ابره. بعد شو؟ بعد ما كل اكله طلعي شد اكله ايس كريم، طلعي طلعي كم وحده مقشره واكله، طلعي اكله تنتين وهي الثالثة وقصة هي باقي الرابعة، اربعة بتاكلي؟ العالم ياكلوا وحده بس، اربعة لشو كل هالقد؟ طلعي القشور يلا طلعي القشور، لمي لمي كمان عم تزيد كمان، ليش هيك؟ شو هالتصرفات هاي؟ يلا طالعي القشور، لمي لمي فاطمة وطلعي من عندك يلا. ليه بس يوسف وهذا؟ اخواتك اكبر منك، بعدين اخواتك بياكلوا قطعه مو مثلك، انت اكلي 4 قطع. يلا لمي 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 قشور، لمي قشور الايس كريم، يلا طلعيهم من ورا الكنبايه، يلا فاطمة يلا. لك هسه عم تقشر، هاتي من ايدك، هاتي من ايدك، لك هاتي من ايدك، يلا هاتي رح احطها هي بالفريزر، يلا هاتي من ايدك، هاتي لمي القشور، لمي القشور، يلا لمي، تعالي لمي روحي كبيهم، يلا ورجعي الكنبايه مثل ما هي، لا لا مو من هون، لا بالزباله، روحي كبيهم بالزباله، رجعي الكنبايه كمان مثل ما كانت، شوي شوي مو هيك، شوي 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 شوي، يلا روحي عاملة مزبلة وآكلة وكله، يلا كبي بالزبالة، يلا تعال يلا. هاي. يا الله يا الله منك يا فطومة يا الله، يلا كبي بالزبالة وتعالي بدي احكيكي، بدي اعاقبك، يلا يلا يا فطومة تعالي، شوفي أنا حذرت، أنا حذرت إنه بطنك رح يوجعك، أنا مو قلت لك ومنبهة عليكي ما بتاكلي آيس كريم يا فطومة؟ يا أنت معك، أنا غبية غبية هيك يا فاطمة؟ هيك بتزعليني منك؟ تاكلي كل هالقد آيس كريم، العالم بياكلوا حبة وحدة بس، أنت بتاكلي 4 5، هيك بيصير؟ هاي صار بطنك يوجعك. يلا أنا هلا رح آخذك على المشفى لعند الدكتور، خليه يعطيكي إبرة. لا لا، لأنك أنت بنت مهملة، بنت ما بتسمعي الكلام. أنا هيك مربيتك يا فاطمة، مو قلت لك ما بتعملي هيك تصرفات وبتسمعي الكلام؟ شو قلت لك أنا يا فاطمة؟ يلا مشي مشي، خلينا نروح على الدكتور، يلا يلا مشي، خلينا خلينا نشوفك الدكتور، خليه يضربك إبرة، لأنك واحدة هلا رح أقول له للدكتور هي واحدة ما بتسمع الكلام يا دكتور، خالفت أوامري وراحت جابت آيس كريم وأكلتهم وصار بطنها يوجعها، بدل ما تاكل حبة واحدة أكلت 4 5. يلا يا فطومة يلا يلا قومي قومي معي على الدكتور، هاتي إيدك هاتي إيدك، قومي على الدكتور يلا، أحسن ما بطنك هلا يصير معك سخونة، بطنك عم يوجعك ماما، لسه بطنك عم يوجعك؟ أشوف درجة حرارتك ارتفعت؟ أشوف واو كمان صار عندك حرارة، يا الله منك يا فطومة، لك ليش أنت ما بتسمعي الكلام ليش؟ يلا يلا مشي، أمرنا لله، يلا مشي على الدكتور. تفضلي فوتي فوتي، وهاي اجينا من عند الدكتور. خلص ما عاد اكل ايس كريم. هاي ما احلاكي وبعدين تاكلي ايس كريم، ما احلاكي وتاكلي بعد كل هال صار معاكي وهالوجع اللي توجعتيه. يلا ارتكي هون نامي، ارتكي ارتاحي نامي، ارتاحي نامي. يلا يا جماعة لا تاكلوا كثير ايس كريم عشان بتصيروا مثلي وبيجاكم بطنكم بعد. شايفين يا جماعة؟ ياخذوكم على المشفى يعطوكم شو صار فيها؟ كثير كبار. ما تعملوا مثلها، اسمعوا الكلام، ما تاكلوا كل هالقد ايس كريم مشان ما بطنكم يوجعكم وتروحوا على الدكتور مثل فطومه ويعطيها ابره. يلا تنسون ال like و share و subscribe، يلا bye. بحبكم كثير، bye.